السلام عليكم. هاد المرة في رضوان معكم toujours. هاد المرة غادي نوريلكم هذا السطح. هاد السطح هذا c'est une petite clinique هنايا، c'est une petite clinique. بصح هاد السطح هذا c'est les panneaux solaires. هاد la clinique هادي تمشي بال solaire. هاليك كاع السطح هذا اللي تشوفوه ال flag هذاك تاع امريكان. المهم هايليك السطح، كاع هاد السطح عنده les panneaux solaires. تسمى هاد la clinique هادي ما تخلصش électricité خلاص. وال projet هذا لو كان يديروه كاع في l'Algérie ما يكونش كاع ال problème تاع l'électricité. La majorité تاع les bâtiments تاع l'État هنايا عندهم les panneaux solaires هادو ما يخلصوش électricité خلاص. Déjà les privés، les gens هادو privés راهم يشريوهم، على بالي بالك غاليين شويه mais ما تخلصش électricité خلاص. يكون عندك ال panneau هذا هايليك directement على ال soleil ما يخلصوش électricité. المهم تهلاو في رواحتكم. وماشي غير هذا، عندهم بزاف في ال parking هنايا عندهم. هايليك شفتو هذا ال parking هذا ال parking هذا c'est les panneaux solaires كاع. هايليك les panneaux solaires هادو كاع هنايا. En même temps c'est une couverture على ال parc هذا، تسمى ال parking هذا تاع الطوموبيلات. En même temps شوف، en même temps c'est une couverture على ال parc، en même temps او يجيب électricité. هايليك شفتو الناس اللي تخمم شويه. المهم تهلاو في رواحتكم.